اللهم صل على محمد وآل بيت محمد الطيبين الطاهرين. اليوم 20/7/2021 والعمل مستمر في حسينية ومؤسسة مالك الأشتر. السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا. يلا سعد. تعال. هذا فاضل من خلفه بين المكان عالي، جبنا له رافعه اليوم. خلفه مال خلفه يتشرط الا رافعه ماكو. فاضل هنا خلفه يتشرط. فارس بن رافعه رزاق كنا على الجمهور. يواهم الله ابو علاوي. حيلك 100. تعال هاي خلينا نشرح الحالة، خلينا نشرح الحالة. راح اشرح لكم الحالة مال خدام الحسين في مؤسسة مالك الاشتر اثناء اللبخ. هنا الاخوان يجون العصر الساعة 6:00 تعبانين، هو يجي من اهله تعبان، يجي من اهله يقول تعبان. شلون فريق العراق؟ حسين عندك، ملا عباس يقول انا غير رادود غير اقرا. كاظم هنا صار محرم وقال ايد انفكت وليد. هنا تحسين يدور له على الوحدة جايبه توم يقول مبروك انا. وعبود لحم شوية والسيد ماجور حبيبي ماجور. كملت لي مضيف انا شو تريد؟ وين المضيف؟ هو الشغل 4 ساعات. على حسين من 4 ل 12 بالليل بس حسين يشتغل. ايش قد ناقص؟ جبته بالحلم؟ لا والله باللبخ، مو بالحلم. سيد حسين اللباخ. جواك الله سيد. امس نزلنا وطق والحسين ما بيشي. احنا غير حسين ما عندنا. الوحيد يشتي النخل. سيد كذا بتشرب.